معكم هذه الوصفة اللي حتكون كره اللحم المفروم بالشامبينيون ومع une sauce عاقده بنينه كي تاع العرس. المهم عليكم غير تقعدوا معايا حتى الاخير، لانه على بالي هذه الوصفة غادي ديروا بها حاله ان شاء الله في رمضان، ومن باب التغيير. ومن بعدها نقول لكم شان نقدروا يعني نستبدلوا مع الشامبينيون، يعني شان نقلع شان نزيد، هذاك اكيد يرجع لكم. المهم الوصفة هي الصح، اما عليكم تقعدوا معايا حتى الاخير باش تكتشفوا لي هذه الوصفة وجمالها. وزيد تاني كنت درتها غير بكمية قليله تاع لحم مفروم، ولكن بصح الله يبارك يعني راح تجيكم زاكية. المهم ما تنساوليش غير j'aime و partage للوصفه، ويلا ندخلوا باش نكتشفوا وصفتنا مع بعض. اول حاجة هنا في ال récipient كنت جبت واحد الكمية قليله من اللحم مفروم كما راكم تشوفوا. ايا من بعدها راح نزيد لها تاني هنا بصله متوسطه كنت رابيتها، راح ندير هنا كمية ونخلي تاني كمية للصلصه. والان جينا للتوابل واللي هما تاني اهم حاجة، وكما دام تعودتوا ليا نستعملوا توابل ابو حفص، صراحة الغنيين على التعريف، راهم دايرين حاله ما شاء الله. فاللي مازال ما شراتش هذا ال pack راهي مراطيه بزاف، يعني شوفوا صراحة واحد الريحة غير تحلوهم، الصدق والمصداقيه مع توابل ابو حفص. donc اللي بغات تطلب هاد les packs تاع توابل ابو حفص قبل رمضان ان شاء الله، même تنجموا تاني ديروهم حتى cadeau، علاش لا. راح نخلي لكم ال site اسفل الفيديو ورقم الهاتف لطلب توابل ابو حفص. هنا عندي كما شفتوا كنت درت حبه تاع بيض، درت chapelure، درت توابل قلت لكم كنت استعملت تابل تاع اللحم، درت شوية من الكمون، ملح وحرور. هادو هما التوابل اللي استعملتهم هنا الكرات تاع اللحم تاعي والمعدنوس اكيد. ودركا لازم يعني ندحكوهم مليح، الا بغيتوهم يجوكم طريين ورطبين زيدوا لهم غير زوج مغارف تاع ماء باش هذوك الكرات تاع ال viande hachée تاعنا يجون رطبين ما يجوناش ناشفين. ايا بعديها بعد ما خلطتهم très très bien، دركا شا غادي ندير؟ نروح نشكلوهم الى كريات. اكيد كريات تصغروهم تكبروهم، كاين اللي يديرهم حتى قد الحبة تاع الحمص، surtout لو كنتو عائلة، يعني باش الطبق تاعكم يكفي ويوفي كاع العائلة. روحوا كيما انا صراحة كنت درته قد الحبة تاع الشامبينيون. الشامبينيون كاين حبته كبيرة، انا الحبة تاع الشامبينيون جاية متوسطه، ما هي صغيرة صغيرة ما هي كبيرة. هذه هي. دوكا شكلت كرات اللحم تاعي ونفوتوا الان نروحوا اول حاجة نبدا بها اللي هي انه نحمر هذه الكرات. وتاني بالنسبة للخدامات يعني دائما نفضل انه تبدا هكا غير مرة على مرة تبدا تنقص. par exemple كيما هاد الكره تاع ال viande hachée قادرة دير quantité ودسهم غدوه ان شاء الله في رمضان، ولا ماشي غير رمضان، يعني رمضان غير شهر، احنا غير ولفنا كي قرب رمضان نديرو تحضيرات رمضان. mais صراحة يعني اللي تبغي تنقص على روحها في اي وقت، مثلا جيبوا ال viande hachée كتروا هكا، اخدموا تبلوهم، ديروهم توابل اللي يجوا في كاع الاطباق. يعني الكمون تنجموا ديروه في les sauces rouges، في les sauces عادي ماشي حاجة، ولا تنجموا ديروا غير قرفه وسكنجبير، ولا غير تابل اللحم. تابل اللحم هكا باش يجيكم مع كلش. روحوا عركوهم مليح، ديروهم كريات ودسوهم غدوه في رمضان ان شاء الله تجبدوا غير تبدو. الا بغيتوهم كيما في هاد الطاجين، بغيتو ديروهم en sauce يعني صوص حمراء، بغيتو تاني ديروهم متوم، غير تجبدوا وتقيسوا ça y est. ايا دركا انا بعد ما قليت هذاك اللحم تاعي ولا كريات اللحم المفروم بعد ما تحمروا لي، باش حطيت البصله. شفتوا ديك البصله كنا درنا نصها في الكريات الداخل ونص درته هنايا. من بعدها تاني نزيد الشامبينيون ونخليه يتقلى لي غاية الغاية. شوفوا والزيت ما تكثروش اكيد، بما انه عندنا ال viande hachée نعرفوا فيه الشحم، فيعني باش الوصفة تاعكم تجيكم بنينه وتجيكم تاني شابه وما تدهمكمش اكيد. هنا بعد ما قليتهم غاية جا وقت التوابل. شيرات شوفوا هنايا التوابل اللي درتهم في ال viande hachée رايح نديرهم في la sauce. كاينه حاجة درك غادي نقلعها اللي هي الكمون. الكمون نديروها في الكرات بصح ما نديرهاش في الصلصه، فاستبدلتها بالقرفه المطحونه. راكم تلاحظوا باللي شوفوا شحال درت كميات قليله، شوفوا غير شوية شوية، لانه la sauce تاعنا راه déjà راهي معطره ب les épices تاع ال viande hachée والشامبينيون والبصل، c'est-à-dire دركا la sauce تاعنا ما تحملش بزاف les épices، نديرو غير شوية شوية باش تجينا شابه وما تجيناش يعني باسله في العطور تاعها. هذه هي. اذا العميرات غادي نعاود لكم التوابل. كنت درت شوية قرفه مطحونه اللي استبدلتها بكمون، كنت درت شوية كركم، شوية تابل اللحم، وتاني الملح ورشه حرور. هذا مكان وديروهم ماذا بكم كشغل غير على راس المغرف، غير شوية شوية هكا باش la sauce تاعنا تجينا شابه. surtout من غادي نديرها يعني صلصه بيضاء فقط، يعني كنت لونتها بالكركم. اذا بعد ما نحط التوابل نزيد لها تاني واحد المغرف ماشي معمره تاع فرينه غير شوية، ونبدا نحمص في هذيك الفرينة. لازم كاع كي تختفينا الفرينة باش نروحوا دركا نمرقوها حوالي كاس ونص تاع ماء. الشيرات اللي ما تبغوش دير شامبينيون تنجموا ديروا يا الحمص يا ديروا شوية تاع زيتون كمشه فقط ماشي زيتون ياك. اللي تبغي تاني تخلي شامبينيون وتعاون بالحمص تاني تجيها مهبال. اللي تبغي تاني تخلي الشامبينيون وتضيف شوية زيتون. دروك نتوما اكيد هاد الصوالح دائما يرجعوا لكم نتوما شا تبغوا، وعلى حساب المناسبة اللي تكون عندكم، est-ce que راكم باغيين على حسب الافراد تاني، est-ce que كنتو بزاف كنتو شويه، دائما هذاك الشيء يرجع لربة البيت، هي اللي تعرف صوالحها. درك خليت la sauce تاعي طابت لي وتجمرت لي وتعسلت لي، وشوفوا لي واحد البنه يا خواتاتي، ضروري تجربوا لي وصفه لانه تجي تهبل. donc هنا باش واحد يبدل شوية على الزيتون وكاع، فضلت اني ندير لكم هذا الطبق تاعي تاع الشامبينيون بالكرات تاع اللحم اللي جا هبال. وفي الاخير تنجموا حتى تعصروا عليه شوية تاع ليم، راح يعطيكم واحد البنه تاع الحموضيه هبال. دركو تاني الا كان عندكم رشوا عليه معدنوس، sinon غير قدموه غير هكا، والله لا جا تحفه. même تاني تنجموا تزيدوا تقلوا معاه البطاطا، يجي روعه روعه روعه. درك شهيتكم في الجنة اللي راهم صايمين، والله يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. فما عليكم غير تجربوها، surtout الناس اللي هي صايمه، ماذا بينا يعني كي تشوف اي وصفه تعجبها تروح تجربها بكمية قليله باش تعتمدها ان شاء الله في رمضان. والان العميرات ما بقى لي غير لكم تبقوا على خير الى فيديو جديد ووصفه جديدة ان شاء الله.